اوبا اوبا، يا اهلا بصانعه النزوات واول طريق الجهنم. ازيك يا سلطان؟ ازاي؟ ايه الشقه دي؟ دي معموله كده بس؟ ها انت عارف يا بيبي ايه مست الشقه دي؟ ايه يا روحي؟ ان انت ممكن تنام في اي حته ومع اي حد طبعا. بس بقى طب يلا بينا على اوضه المونتاج. استنى بس، انت رايح فين؟ اما اعرفك على مودي الاول. مودك رايق وعسل وسكر وليلتنا خشاب في العدوى ان شاء الله. طب استنى بس، مودي مودي تعالى يا روحي سلم على انكل. مين الواد ده؟ مودي ابن اختي. انت جايبه ابن اختك معاكي؟ انت كده بتدمري نفسيه الطفل على فكره. والله يا سلطان يعني هيحصل ايه؟ اختي بعتته لي وعنده امتحان لازم اذاكر له. زي ما اتفقنا يا روح قلب خالته، انت هتقف عند الباب بره تسمع لي وانا هخش اسمع لانكل من جوه. سمعيني ايه انت مجنونه؟ كده وكده يا عمو. كده وكده؟ ده انت قديم بقى يا مودي. امال ايه؟ عيش وسيبني اعيش. عيش وسيبني اعيش. شفت بقى؟ يلا على اوضه المونتاج يا وفاء. يلا تعالى. الطفل جاي ورانا على فكره. ايوه يا طنط. لا خرجنا. لا هو ما رجعش معايا عشان بهجة تعب قوي، فاضطر يا حرام ان هو يروح يشوف. لا يا طنط مش زعلانه والله، ما تكلميهوش. والله العظيم مش زعلانه، هتكلميه ليه؟ طب معلش يا طنط خليكي معايا ثانيه واحده. طب باي باي دلوقتي يا طنط. ليه؟ عشان ابنك طلع ابن جزمة. انا هكوي لك لبس المدرسة وبعدين اعمل لك السندوتشات وبعدين ايه بقى؟ ننام ننام وتريحني منك. لا حميني. احميك؟ مش لما حمي خالتك الاول؟ مش احنا متعودين ان الكبير الاول بيستحمى وبعدين الصغير؟ انت مش مربينك ولا ايه يا مودي؟ ها؟ سلطان يا روح قلبي، انا لازم اجري دلوقتي حالا. ليه؟ مش اختي عملت حادثه وخبطت ظابط بالعربيه؟ يا اختك دي ما يجيش وراها غير المصايب. بختي ونصيبي يا اخويا، بختي ونصيبي. بقول لك ايه، انا هسيب مودي معاك بقى في البيت. مودي معايا في ايه؟ هنا في البيت. طب احنا ما لحقناش نعمل اي حاجه. اخد بوسه طيب عشان ابقى عملت اي حاجه احكي لاصحابي. يعني حياتي انت هعوضك اول ما ارجع. ورجعي حبيبي، سايبهولك امانه. ها يلا باي. مودي انت عارف ان انت بوظت الليله؟ اه عارف. اجري اعمل لي كوبايه شاي. هديك بالمكوه في وشك. مين يا ستان؟ يا مودي انا بس بقى تعالى هنا. رحتني ترزع بدل ما اخلفك يا مودي. مع طفل؟ طفل يا مريض؟ والمصحف خالته كان جوه. خالته يا زباله يا سافل يا حقير. مش انت اعمل لي نفسك فيها صايع؟ البس. داليا داليا داليا. اسمعيني بس يا داليا هشرحلك. يا بنت اقف اقف.